أول شي نبدأ فيه هو الأدوات. أول شي تحتاجون 10 كور صوف وسنارة مقاس 4 مليمتر ومقص وإبرة خياطة صوف. طبعا في أشياء إضافية مثل الماركرز بس ما هي أساسية. الغرز تحتاجون بس سلسلة أو تشين للناس اللي متعودين على الأسماء الإنجليزية. 2 تحتاجون منزلقة أو سليب ستيتش. 3 حشو أو سنجل كروشيه فقط، هذا اللي تحتاجونه. آه طيب راح تحتاجون الحين أشرح لكم بشكل مبسط قبل ما نبدأ بالخطوات. فأول شي بنبدأ فيه الرقبة. بنبدأ من فوق وبنخدها بالعرض، بعدين ننزل على تحت. لما ننزل على تحت نبدأ نقسم الكنزة للأكمام وللجسم. بعدها نبدأ نخيط الجسم كأنه أنبوب، بيكون الوجه والظهر كلهم متصلات مع بعض، ما يحتاج خياطة. بعدها الأكمام كلهم مرتبطات طبعا. بس بنمر بهذه ال4 خطوات وإن شاء الله تكمل معاكم الكنزة. دقيقة، هي تنطق كنزة أو كنزة؟ المهم أني ببدأ الحين بالخطوات. طيب بسم الله نبدأ. أول شي نبدأ فيه هو العقدة المنزلقة أو سليب نوت. بعدها لازم تسوين 50 سلسلة. طبعا عدد السلاسل يعتمد على طول الرقبة اللي تبغونها، لو تبغونها أطول زودوا، لو تبغونها أقل قللوا عدد السلاسل. كذا خلصنا الأساس، نبدأ الحين بالدور الأول. قبل ما تبدين بالدور الأول لازم نشتغل بالجزء الخلفي. الحين أنتم قاعدين تشوفون كيف الجزء الأمامي كأنه جديلة، تجاهلوا اللي في أظفري. اللي ورا في زي الخط، بسويه الحين بلون ثاني عشان يكون أوضح. طب الآن بوريكم إياه بلون ثاني عشان يكون أوضح. تشوفون هذه الخطوط الخلفية هاي تكون ورا السلسلة. طيب بنشتغل فيها. تشوفون الحين السلسلة من الأمام كأنها جدايل. طيب بس أنا عشان نحافظ على شكل الجديلة هذا نسويه نشتغل الخطوط الخلفية. بوريكم الحين كيف تسوونه. طيب ندخل السنارة بالخيط. الآن تشوفون الشكل الخلفي، تكون الجديلة كويسة، ما تخرب وقت الخياطة. طيب بداية الدور الأول تسوين سلسلة واحدة، يعني يكون معك 51 الحين لو ماشي على نفس العدد. بعدها تشتغلين خلف السلسلة مثل ما شرحت لكم قبل شوي على اللون الأخضر. تسوين منزلقة 50 منزلقة. طيب الآن بقي لي بس منزلقة واحدة وأخلص الدور الأول. طيب عشان نبدأ الدور الثاني نسوي سلسلة واحدة. طبعا عدوا الغرز تأكدوا انهم 50. بعدين لما تسوين سلسلة لف القطعة. الحين نبدأ الدور الثاني. الدور الثاني نفس الدور اللي قبله، اللهم أننا بنشتغل بطريقة شوي مختلفة. بنسوي منزلقة فيهم كلهم، بس بنشتغل بالجزئية الخلفية للجديلة. بوريكم الحين بشرح لكم. يعني مثلا الحين عندكم الجديلة أو هي السلسلة، طبعا أسميها جديلة عشان أسهل لي. تدخلون السنارة بالخلفي، الجزء الخلفي مو اللي تحت. الحين بالعادة لما نشتغل ندخل السنارة تحت الخطين كلهم، تحت السلسلة كاملة، لكن هالمرة لازم تشتغلون بس في الحبل الخلفي فقط. الحين بوضح لكم إياه مرة ثانية على القطعة نفسها. تشوفين هنا أشتغل فقط على الخيط الخلفي، هنا واضح تشوفون، ما أروح اللي تحت، أروح اللي فوق، أو يعتبر الخلفي مو الأمامي اللي قريب لك.
طب الآن وصلت نهاية الدور الثاني، بقيلي تقريبا بس غرزتين، ونفس الشي الحين الأدوار الجاية كلها تكرير لهذا الدور، سلسلة و50 منزلقة، سلسلة و50 منزلقة، بس الفكرة أن المنزلقة تكون في الخيط الخلفي. طبعا إذا خلصتوا كل الأدوار اللي تحتاجونها بتوصلون طول زي كذا مشابه زي كذا. أنا تقريبا سويت 120 دور. طول القطعة تحددونه عن طريق محيط الرقبة، فمثلا لو محيط رقبتك 30 سنتي لازم طول القطعة يكون 30 سنتي. الغرزة هذه جدا ممتازة لأنها تصير مطاطية شوي، فمناسبة للرقبة، أطراف الأكمام ومحيط الخصر. طبعا العد جدا متعب لو كنت بتسوي 120 دور مثل ما سويت، فأنا أعد الأعمدة. العمود الواحد يمثل دورين، تشوفونه تشوفون شي بارز وشي داخل على جوا، أنت تعدون العمود البارز. مثلا أنا سويت 120 دور، لازم يعني يكون عندي 60 عمود. طبعا الحين لازم نوصل الطرفين ببعض، فأصفطوا القطعة بالنص. طيب، وبنسوي نفس الشي تقريبا منزلقة، بس بنختلف في طريقة وين ندخل السنارة فيه. الحين سويت سلسلة، بدخل السنارة في نفس الشي في الجزء الخلفي اللي متعودين عليه، بس مع الجهة الثانية المقابلة بدخله تحت السلسلة كاملة، وأسحب وأسوي منزلقة. مرة ثانية نفس الشي، ندخل السنارة في الخيط الخلفي، بس مع الجهة المقابلة ندخله تحت السلسلة كاملة، بعدين نسحب الخيط نسوي منزلقة. بكذا سوينا العمود الأخير اللي هو 60. يعني الحين أنت لازم يكون عندك 59 عمود، والعمود 60 يكون النهائي اللي يربط البداية بالنهاية. هنا شوية أوضح، وكملي على هذه الطريقة 50 مرة لما تنهين الدور هذا. طيب لما نخلص القطعة بيكون شكلها زي كذا. طبعا أنا ببدأ أشتغل بغرزة حشو في الأعمدة بوسط العمود، والأعمدة اللي تكون داخلة على جوا ما هي بارزة بحسبها على إنها سلسلة. الحين بوريكم كيف، أحس كلام شوي معقد. الحين مثلا عندي عمود بسوي فيه واحد حشو. طيب، والعمود اللي داخل على جوا بحسب على إنه سلسلة، بسوي سلسلة. الحين عندي عمود بارز ثاني بدخل جواه حشو. الحين بقرب لكم عشان تشوفونه من جوا كيف، وسلسلة مرة ثانية، شوفوا كيف داخل من جوا. كذا قريب كأنه حرف في، تشوفون كيف بارز. هنا تدخلون السنارة على أساس تسحبون وتسوون غرزة حشو، يطلع شكلها كأنها تريكو بدل الكروشيه. يعني بالنسبة لي شكلها كذا أفضل وأجمل. طبعا تستمرون في هذا الدور انكم تسوون واحد حشو بالعمود بعدين سلسلة، بعدين واحد حشو بالعمود بعدين سلسلة لما توصلون لنهاية الدورة. طبعا أنا الحين بحط ماركر أو مثبت، أتوقع كذا تترجم بالعربي مثبت، بس عشان أعرف يعني وين بديت ما أضيع الغرزة. طيب تستمرون على هذا الباترن هذا، حشو سلسلة لما النهاية بيصير عندكم تقريبا 60 حشو، أو إذا بتحسبون السلاسل مع الحشو بيكون معكم 120 غرزة. طيب نبدأ الحين بتقسيم الجسم والأكمام. تخيلوها كذا الرقبة كذا بالنص، وهو بيبدأ يتوسع، كل مرة يزود 8 غرز، كل دورة نزود 8 غرز. طيب ببدأ لكم شرح مبسط. مبدئيا احنا عندنا 60 سلسلة، بنقسمها على 6. طبعا بنحسب فقط السلاسل ما نحسب الحشو.
60 سلسلة نقسمها على 6 بيطلع معنا 10 غرز. طيب الحين بنبدأ نحسب للأكمام 10 وبنقص منها 1 اللي هي الزاوية اللي بنسوي فيها تزايد. أوكي، فيصير معنا 9 غرز للأكمام زائد 1 للزاوية اللي بنزيد فيها. غرز الوجه والظهر ناخذ نفس هذا العدد اللي طلع معانا نضربه في 2 وننقص منه 1 للزاوية، ندبله لأنه كبير عشان وجه أو ظهر، ونقص منه الزاوية بيطلع معانا 19. الأرقام اللي باللون الأصفر تقدرون تستبدلونها بأرقامكم لو أنتم غيرين الحسبة. حسبتي أنا بتكون 9 غرز للكم اليمين، 9 غرز للكم اليسار، 19 غرزة للوجه، 19 غرزة للظهر، و4 غرز للزوايا اللي هي بستعملها في إني أسوي تزايد وأكبر مقاسات الوجه والظهر لما أوصل للمقاس المطلوب. فلما أجمعهم كلهم بيكون معاي 60 غرزة. كذا أدري إن حسبتي صح. الحين ببدأ أعد كل غرزة أدخلها بمكان أو فتحة السلسلة. الحين أسوي سلسلة، أبدأ أول شي بعدين حشو وسلسلة، حشو وسلسلة. اللي أعدهم الحين الحشو اللي بدخله بفراغ السلسلة. أوكي، فبعد الحين أول شي 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. الحين سويت 9. في الفتحة الثانية أسوي 1 حشو وسلسلة و1 حشو بنفس المكان. هنا يعتبر إني سويت تزايد، وأحط بالفراغ فراغ السلسلة ماركر عشان أعرف إن هذه الزاوية. طبعا لون الزاوية هذه مختلف عن الزاوية الأولى عشان أفرق بين زاوية البداية وباقي الزوايا. خلصت الآن حسبة الكم، ببدأ الآن حسبة الوجه. فبعد 19 غرزة أو 19 غرزة حشو فقط، لما أوصل للغرزة 20 أو هي الزاوية الثالثة الآن بسوي تزايد نفس اللي تو، اللي هو تكون حشو سلسلة حشو بنفس المكان، وأحط ماركر في فراغ السلسلة أساس أعرف إن هذه الزاوية اللي بسوي فيها تزايد. هنا حطيت الماركر للزاوية الثالثة. الحين أنا سويت كم أيمن ووجه، بسوي الحين الكم الأيسر معناها 9 غرز، ونفس الشيء لما أخلص 9 غرز في الغرزة 10 أو الزاوية الآن بتكون الزاوية 4 بسوي تزايد وأحط ماركر. أنصحكم تثبتون الزوايا بماركر أو مثلا بقطعة صوف تلفونها عليه، بس عشان لما تسوون تزايد تعرفون في أي زاوية تشتغلون، مرة بيسهل عليكم الشغل. الآن بشتغل على الظهر، بيكون 19 غرزة أو 19 حشو، ما عد السلاسل طبعا. لما أوصل للنهاية سوي تزايد. طبعا الآن شلت الماركر للبداية وبسوي فيها التزايد الأخير. طيب، وأرجع الماركر بفتحة السلسلة لأني بسوي 1 حشو 1 سلسلة 1 حشو، فبسويها بالسلسلة وأرجع مرة ثانية. الحين ما يحتاج أعد لأن موجودة عندي الماركرز، فبس بمشي عليها، ولما أوصل للزاوية اللي فيها الماركر أسوي تزايد 1 حشو 1 سلسلة 1 حشو. أبستمر على هذه الطريقة لما أوصل للمقاس المطلوب، ببتر على هالحال. ما عد خلاص ما يحتاج تعدين لما تحطين المثبتات، وامشي على نفس الباترن وعيدي عليه لما تقريبا سويت، يمكن كررت هذا التزايد تقريبا 10 مرات
أو يمكن 15 مرة، والله إني نسيت. لكن استمريت عليه لما وصلت المقاس المطلوب اللي أبغاه للأكمام وللوجه والظهر. طبعا والله أخذ مني فترة طويلة، تقريبا يوم، لما وصلت المقاس المطلوب. هي تشوفوني لما بدأ يكبر معاي ويتوسع. طيب الآن نبدأ بخياطة الوجه والظهر. الموضوع جدا سهل. الحين تشوفوني كيف كأنها رسمتي اللي رسمتها لكم في البداية لما بدأت أشرح، كذا كأنه مربع. طيب فبتقيسون الأطراف بالمتر وتشوفون إذا صار زي مقاسكم خلاص وقفوا ولا تسوون تزايد. نبدأ الآن نكمل باقي البلوزة أو الكنزة. طيب فنبدأ من الزاوية اللي عندها أول مثبت اللي فيه علامة البداية. هذا المثبت لونه لون البداية، ونربطه بالزاوية الثانية، نسوي فيها حشو. فنسوي حشو واحد بس في الزاوية الأولى وحشو في الزاوية الثانية مباشرة، نطمر الكم. الآن نسحب المثبت، ما يحتاج، ونكمل واحد حشو فتحة السلسلة، واحد سلسلة، واحد حشو فتحة السلسلة، بعدين واحد سلسلة، ونكمل لين النهاية لما نوصل الزاوية الثالثة. أنا وصلت الزاوية الثالثة، ببدأ أربطها بالزاوية الرابعة، بسوي واحد حشو فيها، أروح للزاوية الرابعة، شيل منها الماركر، سوي فيها واحد حشو، بعدين واحد سلسلة وواحد حشو الباقي. بهذه السهولة ربطنا الوجه والظهر ببعض، والآن خلاص نخيطهم كأنهم أنبوب متصل. ما يحتاج تعدون ولا يحتاج تسوون تزايد ولا شيء، بس أهم شيء تحطون المثبت حق بداية الدورة عشان تعرفون وين توقفون. أنا خليت المثبت الأول اللي لونه وردي، وكملت واحد حشو واحد سلسلة، واحد حشو واحد سلسلة، لما وصلت الطول اللي أبغاه للكنزة. هنا تشوفوني لما كملت الطول اللي أبغاه. الآن أبدأ أسوي أنهي الدورة وأسوي واحد مزرقة فتحة السلسلة. الحين عشان أسوي الزم بسوي 10 سلاسل كذا مباشرة فوق، أوكي. وزي ما سوينا في الرقبة نفس الغرزة بالضبط، أوكي. بعد ما تسوون 10 سلاسل، طبعا أنا بهذا اللي أبغاه للعرض، تقدرون تطولونه تقدرون تصغرونه. بعدين يعني 11 سلسلة خلينا نقول، وأطمر أول سلسلة وأسوي منزلقة في الباقي، فبصير عندي 10 غرز منزلقة. عشان ما في معلومة عربي، العربي عندي ركيك شوي، فسلكولي. لما نخلص 10 غرز منزلقة ونوصل للجسم، بنسوي واحد حشو بفتحة السلسلة اللي بالجسم نفسه، أوكي. كذا نربطها مباشرة، نربط الزم مباشرة فيه، ما يحتاج خياطة ولا شغل بإبرة يعني. أنا هذا الأشياء مرة تنرفزني، فأخيطه مرة واحدة بالسنارة. ومرة ثانية نخيط منزلقة بالخيط الخلفي اللي شرحناه في أول مقطع، بنسوي 10 منزلقة بالخيط الخلفي. لما نوصل للنهاية بسوي واحد سلسلة ونلف ونسوي نفس الشيء 10 منزلقة بالخيط الخلفي. لما توصلين بالسنارة للجسم تسوين واحد حشو بأقرب فتحة سلسلة عندك. مثل ما تشوفون هنا مرة ثانية، لما وصلت للجسم سويت واحد حشو بأقرب فتحة سلسلة لي. بعدين نفس الشيء بسوي 10 منزلقة بالخيط الخلفي. لما أوصل للنهاية بسوي سلسلة وألف وأكمل 10 منزلقة بالخيط الخلفي.
الآن بخليكم تشوفون. بعض الناس ما يعرفون يركزون وفي شرح في الخلفية. طب الآن وصلت للعدد المطلوب. الآن ببدأ أزم عشان يطلع الشكل هذا المزموم. فبسوي واحد حشو بس، لما أسوي الحشو أدخله بس بغرزة واحدة، ما أدخله بغرزتين أو ما أدخله بلفتين. بوريكم إياه الآن بشكل بطيء عشان يكون أوضح. لما تسوون تناقص تسوونه بهذه الطريقة، تدخلون السنارة بأقرب فتحة سلسلة، تسحبون خيط، تلفون الخيط وتسحبونه مرة ثانية بس بلفة واحدة مو بلفتين زي العادة لما تسوون حشو. تدخلون بفتحة السلسلة اللي جنبها، تسحبون خيط وتلفون الخيط مثلا تسحبونه بلفة واحدة. بعدين عشان ننهي التناقص نلف ونسحب بالثلاث لفات اللي على السنارة. كذا سوينا تناقص أو سوينا زم. بهذه الطريقة بتسوون التناقص كل مرة عشان يعطيكم الشكل المزموم. طبعا راح تكررون هذا التناقص كل 8 مرات تسوون فيها حشو عادي. يعني بتعدون كم مرة وصلت الجسم سويتوا فيها حشو. لما توصلون 8 مرات، في المرة التاسعة تسوون هذا التناقص لما تكملون للنهاية مرة وتوصلون للجهة الثانية. زي الحين خلاص أنا بوصل للنهاية وببدأ أربط نهاية الكنزة ببعض أساس أختم الجسم كامل. فمثل ما سوينا لما ربطنا الرقبة، بنشتغل أول شي بالخيط الخلفي وكل الخطين بالجهة المقابلة ونسحب ونسوي منزلقة، نفس اللي سوينا بالرقبة. طبعا الآن بقيلي تقريبا غرزة أو غرزتين وأخلص. لما خلصته أسحب الزايد عشان أقدر أخيطه بعدين، أدخله جوا وأخفيه وأقص الخيط. كذا ختمنا قسم الجسم. طبعا أنا بسحب الخيط على جوا عشان يسهل علي إني أخفيه وأخيط الزايد منه لما أخلص من الكنزة كاملة. الآن نبدأ بالأكمام. الأكمام جدا سهلة، فقط بتحتاجين إنك تسوين عقدة منزلقة على السنارة، وتوصلينها بغرزة حشو في أي مكان. بس طبعا أنا بربطها بالأسفل مرة أساس أتذكر وين كانت البداية. أول شي تسوينه هو إنك تسوين واحد حشو أي فتحة سلسلة تختارينها. بسوي واحد سلسلة وواحد حشو بفتحة السلسلة، وتسوين زي كذا لما تكملين الدائرة.
ما يحتاج تزايد ولا يحتاج أي شي تسوينه زيادة. تستمرين على هذا الباترن لما توصلين الطول اللي تبغينه للكم. طبعا تلاحظون إني أخيط فوق الخيط الزايد لأني ما أحب أخفي الخيوط، فأحب إني أخيط فوقها لو في أي فرصة، أساس إنه ما يبقى عندي خيوط كثيرة أخيطها بالنهاية. هذه خطوة اختيارية في إنك تضيفين ماركر أو مثبت في أول غرزة سويتيها. أنا سويتها عشان أتذكر لما أوصل الطول اللي أحتاجه للكم أعرف وين أوقف. طبعا الآن وصلت لنهاية الدورة، أبى أسوي واحد حشو في أقرب فتحة سلسلة عندي للبداية، وأشتغل زي كذا بشكل دائري، ما يحتاج أسوي منزلقة عشان أوضح إني وصلت نهاية الدورة هذه. طبعا هذا للناس المتعودين يسوون كروشيه، للمبتدئين يمكن المعلومات هذه شوي تنحسكم، لكن الفكرة إني بستمر أسويها بشكل دائري بدون ما أوقف لما أوصل الطول اللي أبغاه مثل ما قلت قبل. الآن وصلت لنهاية الدورة، الآن بسوي منزلقة في الغرزة الجاية أساس أنهي الكم. طيب عشان تتأكدون إن المقاس نفس مقاسكم، قيسي يدك من مكان الإبط للرسغ وتأكدي أن مقاس الكم اللي أخذتيه نفس مطابق لمقاسك. طبعا أنا خلاص وصلت للمقاس اللي أبغاه، الآن أبدأ بإني أزم الكم. بسوي نفس اللي سويته بالجسم، 11 غرزة أو 11 سلسلة. بتجاهل أول سلسلة سويتها وأشتغل بالسلسلة الثانية منزلقة، وأسوي منزلقة في كل سلسلة، يعني بصير معاك 10 منزلقة. الفكرة في زم الكم إنك بتسوين تناقص في كل مرة توصلين لطرف الكم. مثلا بالجسم كنا نسوي واحد حشو 8 مرات بعدين نسوي تناقص، بعدين حشو 8 مرات بعدين نسوي تناقص، أساس نسوي شكل الزم بالجسم. لكن بالكم بنسويها كلها تناقص. فالحين تشوفون وصلت للنهاية، وصلت للجسم أو طرف الكم سوري. بسوي نفس اللي شرحت لكم إياه بالتناقص، تناقص حشو، وأرجع مرة ثانية طرف الكم أسوي 10 منزلقة بالخيط الخلفي طبعا. بهذه الدورة بتسوون واحد سلسلة وبعدين نفس الشي 10 منزلقة بالخيط الخلفي لما توصلون طرف الجسم. لما توصلون طرف الجسم نسوي واحد تناقص حشو. تستمرون على هذا، تكررون في هذا الباترن لما
تخلصون طرف الكم كامل. طبعا الآن انتهيت وزميت الكم كامل. الحين ببدأ أربطهم ببعض عشان أخلص. نفس مثل ما سوينا بالجسم، بتسوين 10 منزلقة، وبنختلف فقط فين ندخل السنارة. طبعا أنا قاعدة أعد الغرز عشان أتأكد إن معي 10. طبعا الآن وصلت لآخر غرزة، بسوي فيها 1 منزلقة، أسحب الخيط وأقصه كذا. بحمد الله خلصنا الكم. نفس الشيء بسحب الخيط، بدخله جوا عشان أقدر أخيطه بعدين بالإبرة، أدخل الزايد. تم بحمد الله. أتمنى إذا عجبكم المقطع تسوون لايك وسبسكرايب كذا تشجعوني إني أكمل. أيضا عندي مدونة بحط لكم الرابط تحت، بيكون فيها الباترون مكتوب كتابيا للناس اللي يحبون يقرونه. شكرا على المشاهدة.